فرجيني هذا المشهد لشوف هي الناس في ايش بذكرها هذا المشهد. ايه لك ضريبي ينصر دينك، بس دير بالك يا اخي هذا خطر عليك. ها لك صار له ساعة بيهدوا، عم بتفرج عليهم من ساعة. حلم الدنيا تشوفني، لك انا اللي حلمي اشوفكم يا حبايب القلب. يا شباب يا روحي، هذا الشيء مو خطر عليكم؟ والله خطر. ها؟ هذا الشيء مو خطر عليكم؟ مرحبا خيو، هذا المظهر كنا نشوفه يوم الكانوا بيت الاسد. بيت الاسد يهدونا بيوتنا. نعم. هلا نحن شو عم نهد؟ عم نرجع بيوتنا. لا هلا عم نهد مشان نرجع بيوتنا. طبعا في كثير ناس بجوز تسال ليش انتم هون عم تهدوا، مشان تسحبوا الحديد؟ اي والله. مشان تعمروا فيه؟ والله لا نعمر فيه. تعال هون. اي والله. تعال هون، قلت لي عم نهده مشان مشان نرجع نعمر فيه، اللي تكلفنا فيه في المكان النزوح والخيم، ما نرجع نتكلف مشان نعمر. نعم يا جماعة، هي المناطق هي مناطق جبلية، يعني ما هي معدة للسكن. اي والله. عرفتوا شلون؟ اهلين بالشباب، تعالوا لشوف، تعالوا انزلوا لعندي كلكم، انزلوا. تعال تعال هون، تعال تعالوا لشوف. طبعا يا جماعة مثل ما كنتم شايفين، مشان الناس ما تحكي انه ليش عم يروحوها وهذا بيتي بينسكن، هي منطقة ما بتنسكن، هي اهل المخيمات سكنوا في مناطق جبال. نعم، رجعت على الضياع. رجعت على الضياع. مشان شو؟ عندها دار بدها تصب فيها. نعم نعم، هاي الكتل اللي عمروها في جبال، نحن هون في مناطق جبال ما فيها غير الحياة وغيرهم، اهل المخيمات هذا القهر اللي كانوا عم يعيشوه هون. فهلا هون الشباب عم يهدوا ليعيدوا الحديد يعمروا فيه. تعال احكي لي ايش بدك تعمر، تعال. بدنا نعمر غرفة. بدك تتجوز؟ تجوزت؟ ايوه. جواز ده بدي. الله يبارك، الف مبروك ان شاء الله. الله يبارك فيك يا رب، عقبالك ان شاء الله. الله يسلمك. احنا حبيت شفتكم، حبيت صور معكم شوي. زلمة ولك نحن حلمنا نوقف معك، بس نصور معك صورة. انا خدامكم يا روح. على السلامة، نحن خدامك. شو الاخبار؟ نحن كنا طيبين. تجوزت كمان؟ لا لسه بكير. بكير؟ وانت؟ كمان بكير. بكير؟ بكير؟ لك يا سيدي احلى شيء البكير. طيب يلا لك بنتصور كوهني، كل التصوير قدامك. هذا الشيء يا شباب مو خطر عليكم؟ ما في وسيلة افضل؟ هلا على الخطر خطر، بس بدناش بدنا نشتغل، بدنا نرجع، بدي اعمر فيه والله. من فترة في شاب وهو كمان عم يهد المكان. مزبوط شفناه. وقع وتوفى. إيه. فهذا الشيء خطير عليكم يا شباب. هو نحن شفنا هذا المشهد، شفنا كيف يهدونا بيوتنا وصباتنا. جماعة نظام، هلا نحن فرق انه هي الكتلة معمره جنب اول مرة بشوف كتلة مصبوبه إيه. صبي يعني نظامية. ايه ايه بدي اخذ حديده وبدي اعمر فيه غرفة والله. نعم، تعمروا هونيك الغرفة. اي والله. اي يلا. رجعنا هنيك قعدنا، ايش دخلك، ركبنا شوادر. شوادر؟ اي والله ركبنا شوادر وقعدنا. فهلا من مكان المخيم هذا صارت غير صالحه للسكن ابدا. اكيد لا. لانه راحوا كل المخيمات اللي هون. ما ضل عالم. ايه ما ضل عالم، وهي منطقة جبلية ما بيمرق فيها حدا كل 1000 سنة مرة يعني، بس صارت مأهوله فترة النزوح. مزبوط. الله يعطيكم العافية، رجعتوا الكل على بيوتكم؟ في هلا حاله صعبة، في عالم ما عم ترجع. بس يعني ايش بدي اقول لك، في شيء صعب، ما في عمار، ما في تظبيط. بس لحد الان في عالم ما عندها انه تظبط عمارها. نعم. او تقعد فيها، اللي عم يرجع ضيعته بيكون الزقف رايح، عم يركب شادر وعم يقعد فيه. نعم. بس اشتريت هيك ما بدي اروح اركب فيها زقف البيت. ايوه يا حبيبي. اي والله. طيب تعالوا لجنبي، هي سؤال مشترك رباعي. تفضل. نربح فيه هديه وحدي. تفضل. تمام، بس مرتبه للكل. تعال تعال قصي. تعال قصي، انت معنا؟ تعال ينصر دينك، تعال. مرحبا، كيفك؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب انت اسألي يا سؤال. اسألك يا سؤال؟ ايه اسأله، واذا ما عرف يجاوب ما بيربح، بيطلع برا المونديال. طيب اسأله عني. لا انت بدك تسأله بسرعة، لا تضيع وقت. لا انت تعبان والله العظيم. لك حيلا سؤال، لك اسمه سؤال، ايش ما سألت رح نوافق عليه. لا ما بدنا نزوق ايده اكيد. معلم، ابواب الجنة كم باب؟ ينصر دينك. اسأله سؤال يكون صعب. قد عدد أركان الإيمان؟ الله أكبر. يعني ما 5. صح ولا غلط؟ صح. 5 ولا 6؟ 5. طيب نعدي أركان الإسلام ولا الإيمان؟ الإيمان. الإسلام أشو؟ أركان الإسلام أشو هني؟ شهادة أن لا إله إلا الله. شهادة أن لا إله إلا الله، وإيتاء الزكاة، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت ومن استطاع إليه حال سبيله. نعم، عدينين 5. أي. طيب أركان الإيمان؟ الإيمان بالله. الإيمان بالله وملائكته وملائكته. مزبوط. و القضاء والقدر. القضاء والقدر. كويس، بلشنا مؤازرات. يلا شباب. المهم يا سامي، 5 ولا 6؟ أركان الإيمان 5. أركان الإسلام 5. إيه. أركان الإيمان 6. أكيد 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 يا سامح. سامح سافي ما هو عرفان الجواب صح ولا غلط. سامح 6 ولا 5؟ طيب أنت جاوبني. 6 صح؟ ما بيفعل، بدي طالع الهدية حلال. لئيم لئيم، قل له، اقنعه، قل له جاوبنا. جاوبنا. هذا شغل وهذا شغل، هذا شغل وهذا شغل، كل شيء شغل لحال. طيب صحيح. صحيح، دوبت قلبنا. صحيح. صحيح، بس اشوف دوب قلبكم شوي هيك نتحرك. صحيح، الله يعطيكم العافية ويحفظكم. حبيت اسلم عليكم، نشوف هالوضع ونطمن عنكم ونشوف هي الناس لسه شو ناقصها، اللي ضل هون معاناته قبل 100 مرة، صح؟ اكيد. يعني نحن ليش ضالين هون؟ عارف رجع تضيع. مثل اول ما نزحنا وصلنا زبط هون بجوز هسه سيارة تروح على الضيعة ما معها العالم. فترجع الضيعة اجار سيارة ما معها ترجع. اكو شيء تقعد هون لا الله يفرجها. نعم. هي وفي عالم رجعت ايش بتعمل؟ نعم صحيح. بعدني هلا بنطفي الكاميرا بتربحوا معي الهدية. تفضل، وين موبايلك؟ بدنا نتصور، مش تصور معك صورة يا زلمة. معك هاتف؟ معك مين معه؟ مع حدا معه هاتف؟ هي طربية. يلا جيبوا. شرفك شرفك. اي شباب اللي عم تشتغل وعاشت، وكلهم ترى خلقوا في المخيمات، قسم منهم كثير كبير. 5 6 بيوت في العالم والله ما عندي ايجار. 5 6 بيوت؟ اي والله.